السلام عليكم احبائي، كيف راكم؟ لاباس عليكم؟ رجعت لكم اليوم بفيديو جديد وهو اللي كيهم العنايه بالبشره. لان كنعرفوا فصل الشتاء والخريف كنهملوا البشره ديالنا وهي كتزيد تعرض لواحد الجفاف اللي هو كبير، وإلا ما اعتنيناش بها كنساهموا ان البشره ديالتنا كتزيد تضرر اكثر. اما بالنسبه للناس اللي كيشوفوا الفيديو ديالي لاول مره، نتمنى انكم تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش تواصلوا معنا باي جديد. وبالنسبه الى عجبكم الفيديو ديالنا وصلوه لاكبر عدد من اللايكات، وما تنساوش كتبوا لي لي كومونتير على المواضيع اللي كتبغيو تشوفوها في لاشين عندنا. ندخل لكم في الموضوع باش ما نطولش عليكم اكثر. كيف ما كتشوفوا معايا اليوم جيتكم بواحد السله ديال واحد المنتجات اللي كنستعملها انا، ولقيت عندها واحد النتيجه زوينه من ناحيه العنايه بالبشره ديالي. غنبدا لكم بليدين هما الاولين. كيف ما كتشوفوا معايا عندي واحد جوج المنتوجات هنا. هادو منتوجات جربتهم انايا ولقيت عليهم واحد نتيجه زوينه. وخليك معايا غنعطيك واحد السر باش ان اي كريم ديالك ماشي بالضروره يكونوا عندك هاد الجوج باش توصلي به النتيجه اللي نتيا باغا. نبدا لكم بهذا. هاد الكريمه هذه هي مديوره من كيف نقولوا حنايا اللي كنستخرجوا منه العسل. مشات ليا تنقولوا حنا الشمع ديال العسل، هو هذا مصايب منه، وهذا بالدرجه الاولى ضد الاثار ديال ما كيخليش البشره تاع اليدين اوندوماجي، حتى علامات تقدم في السن ما كيخليهاش تبان على البشره. هذا راه معروف عند الناس في اوروبا، لا في ايطاليا لا اسبانيا لا في فرنسا، وراه مؤخرا ولا كيتواجد في الصيدليات المغربيه. هذا هو علاش انا بغيت نقدمه لكم اليوم. الا قلبتي عليه في الصيدليات المغربيه راه كيتواجد فيها، والثمن جد مناسب، ولكن راه النتيجه ديالته مقارنه بالثمن راه نتيجه معجزه. حتى الناس اللي كيكونوا مثلا بحكم الشغل ديالهم كيخدموا بمواد تنظيف او لا كيستعملوا المياه الساخنه. كنعرفوا حنا في ايامات الشتاء والبرد كنديروا الماء الساخن بزاف، كنغسلوا به الماعن او لا كنسيقوا به او لا. راه داك الماء سخون راه كيضر لينا البشره ديالنا بلا ما كنحسوا، كتولي بشره اللي هي ناشفه. لهذا ضروري من العنايه. اي كريم عندك ماشي بالضروره هادو اللي عندي، غير انا هادو جربتهم والفعاليه ديالتهم راه ما نقولش لك 100%. بالنسبه لهذا ديال بافاريا، هذا ديال بافاريا كان جاني من الاسبان. هذا اش غنقول لكم مديور كيف ما كتشوفي معايا هنايا اوليف وايل. اوليف وايل من زيت الزيتون، وحنا كنعرفوا ان زيت الزيتون عنده واحد الفعاليه كبيره بزاف. بالنسبه لهاد لي كريم هادو الا ما كانوش كيتواجدوا لك بجوج، فاي كريم عندك غتزيدي ليه واحد جوج مكونات وغادي يولي كريم سحري لليدين. اهم حاجه ما تكونش عندك حساسيه الحامض، الا كانت عندك حساسيه الحامض ما كننصحكش انك تستعمليه لانه غادي يزيد يهيج لك البشره ديالك. اما بالنسبه للسيدات اللي ما عندهمش حساسيه الحامض، كتزيدي على اي كريم ديالك كتزيدي عليه جوج قطرات ديال الحامض، بما يعادل نص معلقه صغيره. غديري ديك الكميه اللي غتستعملي في الاسبوع، كتشديها كتخلطيها في واحد الزليفه ولا في واحد القريعه صغيره، كتزيدي عليها كيف ما قلت لك نص معلقه صغيره تاع الحامض، وكتزيدي عليها معلقه ديال زيت ارغان. اي كريم عندك، انا كنزيد ناكد عليك، اي كريم عندك كتزيدي عليها جوج المكونات زيت ارغان والحامض، فكيولي كريم سحري لليدين. اشنو كيدير لينا هذا الشيء؟ كيحارب لينا اسمرار اليدين وكيحارب لينا الجفاف. كنعرفوا ان زيت ارغان راه الصيت ديالو وصل لاوروبا وامريكا، كيجيو الناس من برا كياخذوا من عندنا ارغان. والحامض الا ما عندك الحساسيه ديالو. وهذا الكريم كتولي ديريه غير من الليل وفي الصباح كتغسلي يديك، كتغسليه باي صابون عندك. المهم هو ما تخليش الاثار ديال هذاك الكريم. انا كيف ما كنعرفوا اشعه الشمس ما كتبغيش زيت ارغان وما كتبغيش الحامض. احنا دابا مسالينا من اليدين غندوزو لبشره الجسم باكمله. بشره الجسم باكمله كنعرفوا في الشتاء كتجف لينا، كتولي حرشه. فانا كنستعمل هاد لي كريم اللي كتشوفوا معايا، سو سون دي لي كوربوريل بارفومي، هادو ديال فيكتوريا سيكريت. صراحه سو سون دي لوسيون اكسترا
اكستراوردينير، يعني من ناحيه لا تيكستور، من ناحيه لو بارفان، ومن ناحيه يعني الترطيب، هيدراتاسيون 100%. يعني كيرطب ليك الجسم وكيخلي فيه ريحه زوينه. هادو يعني راه متواجدين في المطارات، متواجدين في لي غالري، غير هما دوماج ما كاينينش لي غالري ديالهم في المول ولا يعني في المغرب، ولكن كاينين الناس كيجيبوهم في الانستغرام وفي الفيسبوك. يعني كاينين الناس كيجيبوا هاد لي برودوي وتا يبيعوهم. الا بغيتو نعطيكم الناس كيبيعوهم، يكفي انكم تدخلوا عندي الانستغرام، راه سميتو بحال سميت لاشين ويد ريجينا، وتفاعلوا معايا تما. راه كيوصلوني دي كومونتير، كيوصلوني اسئله، وراني كنجاوب الناس على اي سؤال تيسولوه ليا. يعني اي حاجه ما تشوفوها في لي فيديو ما كتعرفوش منين جبتها، يكفي انكم تصيفطوا لي في الانستغرام ديالي ويد ريجينا وغنجاوبكم عليها. اما بالنسبه للحيله اللي قلت لكم غنعطيكم في الاخر الفيديو، هي كيفاش يبقى عندك الريحه تاع الجسم ديالك عطره زوينه وتبقى عندك ترطيب 100%. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا عندي الزيت ديال جونسون بيبي، راه معروف وفي متناول الجميع ومتواجد في جميع البلدان. هذا الزيت ديال جونسون اشنو كتزيدي عليه؟ كتزيدي عليه طالك ديال لي بيبي، بودغ بيبي، اي طالك عندك، بارفومي ولا ماشي بارفومي، يعني فيه الريحه ولا ما فيهش الريحه ماشي مشكل. الوغ كنزيدو كيف ما قلت لكم البودغ، كنزيدو عليه زيت جونسون، وكنزيدو المسك، مسك اون بودغ. كتخلطي هادو كاملين وكتزيدي عليها الروح ديال اي بارفان عندك، اي بارفان كتعجبك، سواء ديال اوريفلام، سواء ديال افون، سواء كاينين واحد العطور راه كيتباعوا عند مالي المكياج غير ب 13 درهم، زوينين بحال كارلوس موريرا، بحال يعني كاينين. شوفي انت اشنو كتبغي وكتزيدي عليها قطرات. عقلي معايا، يعني غتحتاجي غير هاد 4 الحوايج: الزيت ديال جونسون، طالك ديال لي بيبي، غتحتاجي المسك، وغتحتاجي كيف ما قلت لك اي بارفان عندك، اي ريحه عندك كتزيدي عليها واحد القطيرات. كتخلطي هادو كاملين في حك وكيولي عندك كريم سحري، كريم مرطب. لان زيت جونسون كيستعملوه الناس يعني الوليدات الصغار، وكنعرفوا المسك انه مثبت ديال يعني الريحه، وكنعرفوا لا بودغ تاع لي بيبي انها كتبيض، وكيبقى لينا العطر ديالك كيبقى فيكسي، يعني ديك الريحه اللي كتبغيها كتبقى فيكسي. يعني هاد الريحه كتبقى لك في الداس ديالك 3 جوغ 5 جوغ على حسب كيفاش غتتفاعل مع الجسم ديالك. ويعني وصراحه انا مسمياه الخلطه يعني السحريه وسريعه، من ناحيه انك تعطي ترطيب في اسرع وقت. بالنسبه للناس اللي بغاو يشوفوا مثلا هاد الخلطه كنديرها قدامكم، نتمنى تخليو لي هاد الشيء في لي كومونتير وانا راه الاشاره ديالكم، وكنتمنى نكون ما طولتش عليكم في هاد لا فيديو. بالنسبه لهاد لي كريم اللي كتشوفوا معايا في السله، راه دوف غنيه عن التعريف. كتزيدي لها نفس الحاجه اللي كنت قلت لك مع هادو، كتزيدي لها غير يعني الحامض وزيت ارغان باش كيعطيك ترطيب 100%، وكيعطيك تبييض يعني خطير جدا. هذا واحد لو جيل دوش اللي كان جاني حتى هويا، يعني الصراحه زوين من ناحيه الريحه. مي بلي وليت كندير هاد الخلطات هادو ما بقيتش كنستعمل هاد لو جيل دوش هذا. نتمنى نكون ما طولتش عليكم في لا فيديو، ونتمنى انكم توصلوا هاد لا فيديو لاكبر عدد من اللايكات، ونتلاقاو في فيديو قريب ان شاء الله.